مرحبا تالي، إلمو جاهز ليلعب. عظيم إلمو، يلا اعمل زي ما بعمل. بس شو عم بيعمل تالي؟ واقف في حالة جمود. بدي أكون أحسن واحد بوقف في حالة جمود. بس ألمو ما بده يعمل هيك، ألمو بده يعمل هيك. شفت؟ يلا تالي اعمل هيك مع ألمو. ما بدي أعمل هيك، بدي أعمل هيك. بس ألمو ما بده يعمل هيك تالي، ألمو بده يعمل هيك. هذا فظيع، أنا بدي أضلني واقف وأنت بدك تعمل هيك. طب أظن إنه ألمو بيقدر يعمل، وتالي بيقدر يضل واقف. صحيح، بس إحنا هيك مش عم نلعب مع بعض. وأنا حابب ألعب معك. استنى استنى استنى، ألمو عنده فكرة. بتعرف شو دايما بيحكوا؟ التعاون. تعاون؟ التعاون. تالي وألمو بدهم يتبادلوا الأدوار بلعبة النط والوقوف بحالة جمود. وهاي اللعبة حلوة؟ ألمو ما بيعرف، ألمو هلأ اخترعها. على كل حال هيك اللعبة، تالي بضل واقف وألمو بيصير ينط. بس لما ألمو بصيح غير، تالي بيصير ينط. يلا تالي نط. طيب. كتير منيح. وبعدين ألمو بضل واقف زي هيك، شفت؟ بعدين ألمو بصيح غير كمان مرة، وبنغير كمان مرة. يلا نجرب. خلينا نجرب. يلا. طيب. ألمو بنط وأنا بضل واقف. أنت بتضلك واقف. غير. ها يلا. غير. كان معك حق، كتير حلوة. يلا يلا. طيب يلا. طيب، يلا نعملها كمان مرة. أيوة يلا. هلا دوري أضلني واقف. يلا. وأنت بتنط. طيب؟ طيب.